Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Mein Name ist Hisham El-Buzaidi und in diesem Video befassen wir uns mit der B2-Prüfung von TELC. في هذا الفيديو بغيت نطرق الامتحان تاع تيلك. بغيت نعطيكم فيه النصائح، نقول لكم كيفاش يدوز الامتحان، كيفاش داير الاوفباو ديالو، وبغيت نقول لكم في حاله ما كنتي حيران واش دوز تيلك ولا الاو اس تي ولا الجوته، انا نقول لك سير دوز تيلك. علاش تيلك؟ حقاش تيلك تعطيك واحد النقاط فابور، تعطيهم الكادو، تيقول لك هاك غير ولا ما بغيتيش تنجح. بيان سور خاص يكون عندي النيفو نتاع البيتس فاي، يعني واحد اللي ما شادش النيفو تاع البيتس فاي راه غادي يجي صعيب، ولكن راه عندنا واحد لي بوين اللي تيعطيو لنا فريمون فابور، تيساعدونا باش ننجحوا، وبالتالي تيكون يعني عندك من المقارنه مع التلك ولا بالمقارنه مع الجوت ولا مع الاو اس تي، يعني التلك عندك الحظوظ اوفر انك تنجح في حاله ما كان النيفو ديالك ماشي تاله. وبالنسبه للبري، التلك تندوزو ب 34000 ريال، في الجوتو وفي الاو اس تي تندوزو ب 44000 ريال، وكل موديول عندكم في الاو اس تي وفي الجوتو عندكم 4 تاع لي موديول، كل موديول سقطتو فيه تتعاودوه ب 16000 ريال، يعني سقطتو في 4 تاع لي موديول خاصكم تخلصوا 62000 ريال. التلك فيه جوج تاع لي موديول. واحد الحاجه اللي زوينه انا بالنسبه ليا شخصيا والتجربه ديالي، واحد الفورتايل ماشي ناختايل. علاش؟ حقاش عندي الموديول اللي هو مجموع فيه الليزن والهوغن والشخايبن، واحد تيطاكي على واحد، يعني ولا كنت انا ضعيف في الهوغن وجبت مزيان في الليزن، هذاك النقاط اللي جبتهم زايدين في الليزن راه تيعوضوني في الهوغن، ولا الشخايبن كان عندي شخايبن مزيان ولا كان عندي ضعيف، الو ممكن حاجه تعوضني في حاجه. ممكن كاع انا في الشخايبن نجيب الزيرو، ياك نجيب الزيرو في الشخايبن اللي هو عليه 45 نقطه، ونجيب الهوغن والليزن نجيب فيهم 135 نقطه وراني ناجح. اوكي، الور الليزن والهوغن فيه 135 نقطه، 185 نقطه، ولا جبت انا من هذاك ال 185 نقطه جبت 135 نقطه، وجبت في الشخايبن جبت الزيرو، غادي ننجح في الامتحان. اوكي، الور تيلك فيه جوج تاع لي موديول. كما قلت لكم الليزن الشخايبن والهوغن عندنا هذا موديول نجحت فيه كامل. راني يعني كما قلت لكم جبت فيه 135 نقطه، راني من اصل 225 نقطه راني دخلت هذا الموديول. والشبخيشن فيه 75 نقطه، فيه 3 تاع لي طايل، واحد طايل فيه فابور تعطي لكم هاك كادو، هذا هاك خذوا يعني عطينا لكم كادو، احنا نوصلوا ليه ونقول لكم علاش عطينو كادو. وبيان سور اللي ما كنتوش عارفين هذه القضيه، اللي ديجا دار بريباراسيون اون زوفايتا راه عارف علاش تنهضر. نمشيو بعدا نشوفوا دابا الاوفباو نتاع الامتحان. ونسيت نذكر ان بالنسبه للتلك ولا سقطتي في الموديول تتعاودوا ب 20000 ريال، يعني عندكم في حاله ما سقطتوا فيهم بجوج ما عرفتش واش غادي تخلصوا غير 34000 ريال، يعني تعاود تيست من جديد، وتنظن في غالب الاحوال تعاود تيست من جديد ولا تخلص 20000 ريال 20000 ريال وخلاص. في المغرب راه كاين جوج اللي تيديروا التلك، كاين واحد نتاع كازا وكاين واحد تاع فاس. انا تنقصد نتاع فاس هو اللي ب 34000 ريال، نتاع كازا واقيلا ب 40000 ريال، ولكن هذيك تاع فاس راه ممكن دوزو، يعني تيدوز في المغرب كامل تقريبا. قلت نشوفوا الاوفباو. كما قلت لكم عندنا موديول الاول فيه ليز فاشتيهن شبخاخ باوشتاينر الهو فاشتين ونشخفتليشه اوستروك، هذا كامل موديول. اوكي، عندنا في ليز فاشتين مع شبخاخ باوشتاينر تعطيونا 90 دقيقه. احنا دابا ندوزو على وحده بوحده نشوفوا كيفاش تيدوز هذاك الشيء. عندنا بالنسبه للهو فاشتين تا هو الزوين تاع التلك، علاش؟ عندنا غير غيشتيش فاش صافي، يعني تتسمع شي حاجه غيشتيش فاش ما تضخ ما والو. عندنا تقريبا 20 دقيقه. عندنا شخفتليشه اوستروك، واحد الحاجه زوينه بزاف في التلك، زوينه يعني فريمون بالمقارنه مع التلك ولا الاو اس تي، هذه يعني ما كاين، يعني اللي ما بغاش ينجح يعني يجيب النقاط ديالو كاملين في الشخفتليشه اوستروك. عندنا الموندليشه اوستروك تايل اينس، واحد الحاجه اللي ماشي غير زوينه، شي حاجه فريمون. هذا هو اللي قلت لكم الكادو، يعني هذا كادو حتى هذا كادو، يعني من التلك تيقول لكم هاكو بيتشوشون، يعني تصوروا هاد تايل اينس. انت ملي تمشي دوز امتحان غادي تكونسونطرا غير على تايل تسفاي. علاش غير على تايل تسفاي بالاساس؟ حقاش عندنا حتى تايل دغاي جيماينزام اتفاس بلانن، هذاك الشيء قريتو في البي اينس، يعني ديجا اللي ناجح في البي اينس راه دار هذا. احنا نمشيو تا هو نشوفوا المثال ديالو.
بعدا كاين نبداو دابا باللي زيفاشتين. لي زيفاشتين عندنا الاوفغاب الاولى تعطيونا هنايا 10 تاع العناوين وتعطيونا 5 تاع لي تكست، وخاصك تلقى من هذاك ال10 العناوين تلقى واحد الخمسه د العناوين اللي تيناسب، يعني كل عنوان تيناسب عندنا واحد التكست هنايا. اوكي zum Beispiel تكست 3 خاصني نقرا ونمشي نشوف العنوان اللي تيناسبو، من بعد ندير لكم بريباراسيون نقول لكم كيفاش تتعاملوا مع هاد لي تايل. نمشيو نشوفوا تايل 2 هو لي زيفاشتين تنقراو التكست. اوكي كما تشوفوا التكست صراحه في المتناول، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. الو المتناول تاع البي 2 ماشي تنقول واحد عنده البي 1 وباغي يمشي يدوز البي 2. والاسئله ديالو تعطيكم فاسيس غيشتيش ا بي ولا سي، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه، حتى ولا حصلتي تديرها على الزهر وصافي، تديرها على الله، ممكن يا فلاش كلابطاس. وعندنا تايل غاي لي زيفاشتين هو راه قريتو هذا نتاع البي 1. اوكي عندنا هنايا اوزاغن. اوكي اوزاغن، وعندنا واحد لي تكست صغيورين خاصنا نشوفوا كل اوزاغ شنو التكست اللي تيناسبو، وعندنا واحد الاكس اوفغابه، عندنا واحد الاوزاغ ولا جوج ولا ثلاثه ممكن ما يكونش عندهم التكست ديالهم هنايا، الوغ ما عندوش الحل، غادي نديرو اكس هذيك الساعات كي بحال الشكل تاع البي 1. اوكي ونشوفوا دابا الشبخاخ باوشتاين اللي هما زوينين بزاف، الو ما تخافوش منهم. علاش ما تخافوش منهم؟ هادو تيعطيوكم كي بحال هنا عندنا 25 ياك، حنا نشوفوا 25 تيقول لك شنو غادي يجينا، واش ا بي ولا سي. كما تلاحظوا هانتوما حنا نشوفوا هنا هادشي اللي مكتوب عندنا اوساديم اغنتليش überhaupt. فين قريتو هادشي قريتوه في A1 A2 B1. ما عندكمش حتى حاجه هنا تاع البي 2. عندكم اس ولا مان der dessen seiner. هاد ديسن هادي راه قريتوها في الA 2. اوكي نتاع الريلاتيف زيتس عندنا übersetzen überstehen übertragen. اوكي الو هنايا شويه النيفو نتاع البي 2 بين البي 1 والبي 2. عندنا داس فالس و اوب، هادشي قريتوه في الA 2. هاد اوب هادي الA 2، هاد داس الA 2 فالس قريناها في البي 1. يعني ما عندكمش شي حاجه نتاع البي 2. اوكي اللي تيخاف من شبخاخ باوشتاين الو بيان سور اللي عنده لي بوين فيبل جايبهم معاه من الA 2 و اونزو فايتا راه عنده مشكل. راني تندير واحد السلسله نتاع الفيديوهات تندير فيهم القواعد اللغه الالمانيه، تنشرحهم بواحد الطريقه مغربيه بسيطه جدا، غير اللي ما بغاش يفهم الو اللي عنده المشكل في القواعد يمشي يبدا معايا هاد السلسله. عندنا تايل 2 هو اللي شويه صعيب حقاش يعطيوكم هنا واحد 10 نتاع الفراغات ياك 10 نشوف نحسبهم يا جوج 5 يا 10 الفراغات، وتيعطيوكم في المجموع 15 الكلمه. الو من هاد ال 15 كلمه خاصنا نخرجوا منهم 10 الكلمات اللي خاصهم يجيونا في هاد الفراغات. كما تتشوفوا حتى هنايا يعني هادشي في المتناول. عندنا ان هذا بريبوزيسيون اوف غروند يا اللي تيدير لنا جينيتيف تا هو بريبوزيسيون. عندنا بيهيبن اين فيلا بيهيبن zum Beispiel. هذا صراحه القاعده نتاع البي 2 على حسب فين يجي هنا في الكونتكست. اوكي عندنا بيشايدن، عندنا دراستيش هذا تا هو نورمالمون بهاد لي مو تنقراوهم في البي 2. هوهن عندنا الو هنايا تقريبا 70% تنركزوا على البي 1 و 30% نتاع البي 2. وبيان سور التكست يكون شويه صعيب يعني خاصني نتكونسونطرا معاهم ونبقى نتريني على كي بحال هاد اليوبونغن هادو. نمشيو نشوفوا الهوفشتين. كما تتشوفوا عندي 5 د الاوزاغن وتيقول لك الاوزاغ وتيقول لك غيشتيش اودا فالش صافي، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه. ونداس هورن فيا نو اينمال هذا تنسمعوه مره وحده. نمشيو نشوفوا تايل 2. اوكي تا هو تنسمعوه مره واحده نو اينمال، وفيه 10 نتاع الاوزاغن، وكل وحده خاصك تقول واش غيشيش ولا فاش. هذا تيبقاو يهضروا دوش، يعني ماشي تيهضر يقول لك 46 ويهضر ويقول لك غيشيش ولا فاش، لا تيهضروا تيكون واحد غالبا جوج الناس تيتحاوروا وخاصك تكونسونطرا مزيان. اوكي من بعد دابا نشوفوا يعني كيفاش تعاملوا مع هاد الانواع نتاع التمارين. بيان سور كاين اهم حاجه هو خاص يكون عندي الفوتشاتس، يكون عندي الكونسونطراسيون في الامتحان، تكونسونطرا مزيان. وبيان سور تكون ديجا متريني الهوغن، يعني كنت دوز ساعه التالك تنصحك تمشي دوز الهوغن تاع الجوت في اي هوغن لقيتيه في اليوتيوب، حقاش كاين كلشي كاين في اليوتيوب. اي هوغن لقيتيه تما كاينه تمشي تريني عليه، ووقت الفراغ ديالك تمشي ترتاح فيه دير شي فيلم بالالمانيه اونزو فايتا، حاول حتى ملي تكون تتفرج في الفيلم تبقى تكونسونطرا على السمع مزيان. اوكي تايل دغاي تا هو تنسمعوه مره واحده
وفيه حتى هو 5 د الاوزاغن، وكل وحده تيقول لك غيشيش ولا فاش صافي. يعني شي حاجه اللي حتى هي في المتناول. يعني في حاله ما شي حاجه ما سمعتيهاش، ما كنتيش مكونسونطري، ممكن ديرها على الله. ممكن 50% تجيك صحيحه، 50% ما تجيكش صحيحه، ولكن ولا خدمتي على هاد القاعده انني ندير على الله 50% 50%، راه ما تتصدقش. يعني واحد يدخل يبقى يدير على الله، راه هذه ما كايناش. يعني واخا طير وتنزل راه ما غاديش تجيب النقاط، تجيب شي نقيطات وصافي. اوكي، نمشيو للحاجه اللي زوينه بزاف تتعجبني انا في التالك، هو شخيفليشا اوستروك. تعطيكم 30 دقيقه. بالنسبه للبيت صغيره 30 دقيقه قليله، خاصكم تكتبوا فيها 150 كلمه، ولكن في التالك تيحطوا لكم جوج المواضيع، وغادي تكتب من هذوك جوج المواضيع تختار واحد انت فيهم. يعني ما غاديش تكتب على جوج مواضيع، غتكتب على موضوع واحد. كما تتشوفوا هنا قال لك wählen Sie zuerst zwischen A Aufgabe A und Aufgabe B. غتختار، غتمشي للأوفكابه A تقراها، عجباتك خدم عليها، ما عجباتكش سيل بي. شوف بي عجباتك خدم عليها، ولا ما عجبوكش بجوجهم ما عندك ما دير. ولكن هاد الاوفغام اللي تيحطوا لكم اصلا معروفين. يعني في اوفغاب ا و بي تيحطوا لكم اما على البيشفيرد الشكايه، اوكي، واحد الرساله نتاع الشكايه، ولا تيحطوا لكم على انفورماسيونن بيتن. اوكي، الوغ شي بغيتي zum Beispiel تقيد في شي مدرسه، ولا بغيتي دير شي كونجي في شي اوتيل، وخاصك تكتب ليهم وتطلب ليهم على معلومات، على اسئله. اوكي، انا تنفضل ديما بيشفيرد. علاش البيشفيرد الشكايه؟ صراحه سهله، اوكي، التعابير ديالها باينين. يا الو انا شنو خاصني ندير؟ نمشي نخدم كاع الرسائل تاع البيشفيرد، نحفظهم. المقدمه تقريبا مقدمه وحده تنحفظها، الخاتمه تتكون عندي خاتمه وحده، وبيان سور واخا ماشي تنحفظو غادي ندخل غادي نكتب هذاك الشيء اللي حفظت. خاصني نشوف كما قلت لكم عندنا البيشفيرد تومبا شبيل تقد تجيكم شي تومبا شبيل شريتي شي تليفون خسر ليك و سميتو ومشيتي عندهم، يعني باغي تشكى تقول لهم علاش انا يلا شريته وخسر اونزوفايتا. يعني كي بحال هكا مشيتي شي اوتيل، هما دايرين في الانتسايغي راه غادي تاخذ اينسل تسيما وغادي يكون تسيما راه زاوبه والاوتيل حدا البحر. ملي مشيتي لقيتي دوبل تسيما، الو انت وشي واحد في الاوتيل في البيت والبحر بعيد عليك، خاصك واحد 10 دقائق ولا تمشي في الطاكسي عاد توصل للبحر. يعني انت تشكى كي بحال هكا. يعني بهاد الرسائل ديجا كاينين في اليوتيوب، دخلوا اليوتيوب راه موجودين، تتحفظهم وتدخل، وغالبا تيتحط لك حتى هو شي واحد فيهم. ولكن الهوب زاخا انت تحفظ واحد الجمل، يعني تدير واحد الكادر نتاع هاد السوماش بين تاع البيشفيرد، تتكون الخاتمه المقدمه حافظه، الخاتمه حافظه، هذيك الادوات نتاع الربط حافظهم. وكما قلت لكم واحد الحاجه حتى هي اللي مهمه، تعطيكم تهضروا على 4 النقط كما تتشوفوا عندي هنايا. اوكي، عندي هنايا 4 النقط، وما تيقولكش هضر على هاد 4 النقط كاملين، تيقول لك اختار 3 من هاد 4. يعني شوف انت اللي عجبوك من هاد 4 كتب على 3 فيهم، اوكي، ولا كتب عليهم ب4. خلاص بغيتي تكتب عليهم ب4 ما كاينش المشكل، تكتب على 3 النقط. يعني بحال انا نختار النقطه الاولى، الثانيه ما عجبتنيش، الثالثه نكتب عليها، والرابعه نكتب عليها. ولا نكتب غير على 2 نقط، 1 2، يعني نكتب على النقطه الاولى والنقطه الثانيه، وواحد النقطه تنجيبها من راسي. يعني 30% نتاع الانهالت نتاع البغيف تنكون ديجا انا حافظها في الدار، يا واحد النقطه تنهضر عليها انايا. يعني في حال تسومباشبيل، يعني في البيشفيرد، يعني بيان سور تتقول لهم ولا ما عطيتونيش الحل راه غادي نلتجئ للمحامي. يا الوغ هذيك ممكن نكتب واحد الباراغراف فيه واحد 40 كلمه وصافي، غادي ندخل انا عارف راسي غادي ندخل وغادي نكتبها في جميع الحالات غادي نكتبها. يعني انا ديجا حيدت عليا واحد 30% حتى 33% نتاع الشخايب. اوكي، يعني وبيان سور هنا النقاط ولا خدمتي عليهم كما قلت لكم البيشفيرد راه غالبا غادي يطيحوا في نفس القضيه، اوكي، في شي نقطه اللي تتشابه لهذاك الشيء اللي خدمته. الو الحاجه اللي زوينه في التالك كما قلت لكم ان عارفين التيما اللي تحط لكم، التيما اللي كاينين راه موجودين في اليوتيوب، انا دابا نخدم لكم عليهم. خاصني شويه د الوقت نكون مسالي، وان شاء الله ندير لكم بريباراسيون ونقول لكم كيفاش تتعاملوا مع هادشي بالضبط، وندير لكم واحد البايشبيل. اوكي نمشيو دابا. المهم هاد التيست خلاص دابا نحطوه في البيشخايبونغ، هذيك الساعه دخلوا شوفوا فرحتكم. نشوفوا المندليشا اوستروك. قلت لكم الطايل الاول حاجه زوينه بزاف، فابور. عطينكم الطايل الاول تيقول لكم فابور. علاش الطايل الاول فابور؟ الطايل الاول خاصك تمشي تيقول لك هضر لي على واحد الكتاب اللي ديجا انت قريتيه، ولا على شي فيلم اللي شفتيه، ولا على شي سفر
يا اللي ديجا درتيه، ولا على شي موزيك في انشتالتونغ اللي ديجا انت زرتيها، ولا على شي شبوت اغنيس اللي واحد في انشتالتونغ تاع شبوت اللي ديجا تاهي زرتيها، ولا شي بيرسون اللي مهم في حياتك، ولا شي افارونغ شي تجربه اللي درتيها في حياتك بغيتي تهضر عليها. هذه يعني في الامتحان هاد الورقه اللي تتشوفوا عندي هنايا تعطيوها لكم نهار الامتحان، تيقول لك اختار الموضوع اللي بغيتي واجي هضر دير لي بريزنتيرن. يعني ماشي شي حاجه صعيبه. الو هذه شنو تندير ليها؟ تنجي انا في الدار تنختار شي وحده. انا ننصحكم تديروا كتاب ولا ديروا فيلم ولا ديروا غايز. اوكي، غادي تجي غادي تهضر واحد 2 دقائق يا على شي غايزه درتي. انا مشيت لطنجه عجبني، مشيت انا وصاحبي مشينا للبحر درنا، يكون بيان سور هذاك الشيء النيفو نتاع البيتس فاي. انا علاش تنصحكم بالبوخ؟ حقاش ولا اختاريتو شي بوخ ولا شي فيلم اختاروا اصلا يكون شي فيلم امريكاني ولا شي كتاب امريكاني، حقاش تلقاو ديجا تسوزام فاسونغ ديالو مكتوب في الانترنت بواحد الطريقه بروفيسيونيل. يعني هذيك الصفحه ولا صفحه ونص اللي تنكتب انا تنحفظها عندي الوقت من دابا للامتحان. يعني فوقاش غادي يكون الامتحان عندي من دابا شهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور، 6 شهور، غنكون كاتبها. كل ما نفيق في الصباح نعطيها واحد 2 دقائق نحفظها. الو نهار الامتحان ملي ندخل شنو غادي ندير؟ غير غادي نعرض عليهم، يعني ما غادي ندير حتى مجهود. اوكي، وبيان سور غادي كما قلت لكم نكتب هذاك الشيء راه كاين ديجا في اليوتيوب. دخلوا اليوتيوب اختاروا شي موضوع قلبوا عليه في اليوتيوب. ما تاخذوش هذاك الشيء كلمه بكلمه. يعني نتوما شبيل درتو غايزه لقيتو في اليوتيوب هادرين على باريس، نتوما سيروا هضروا على لندن ولا هضروا على نيويورك ولا هضروا على اكادير ولا مراكش. بدلوا لي مو، بدلوا لي بلاص. يا تيقول لك بحال انا مشيت للجامع الفلا، انت ما تقوليش انا مشيت للجامع الفلا، انا مشيت لهاد البلاصه، شي بلاصه في شي دوله اللي اختاريتي انت معروفه. يعني نغير شي شويه. الو كما قلت لكم عندكم التايل الاول فابور، التايل الثالث نتاع الميلتي بروفونغ انا تنعتبرو فابور. علاش؟ حقاش نتاع الميلتي بروفونغ سوري الو تنعتبرو فابور. علاش؟ حقاش يا درتو ديجا في البي 1، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه. داس يا اتفاس gemeinsam planen. اوكي تايل نمشيو بعدا كاين التايل 5. التايل 5 تالك صعيب شي شويه. علاش؟ المهم واحد الحاجه اللي نسيتها اننا في هنايا في الهوغن ملي تنساليو هذاك البارتنر ديالي تيطرح عليا واحد السؤال ولا 2 اسئله. اوكي تيطرح عليا سؤال ولا 2 اسئله. تالك غالبا تتعطيكم تختاروا صاحبكم اللي تدخلوا نتا وياه. يعني ديك الاسئله حتى هما تتكون نتا قايلهم لصاحبك ياك. وحتى ولا ما كانش عندك صاحبك النهار الامتحان ملي تتمشي تتعرف معاه من غادي دوز، تتلاقى شي واحد تتعرف عليه تما، يعني تدخل وتدوز انت وياه. تتقول لي هذا السؤال اللي طرح عليا وصافي، والجواب حتى تكون ديجا بريباري. يعني سؤال ولا 2 اسئله. والحاجه اللي الغلط اللي تتوقعوه هنا في الاسئله، الواحد تيكون تيدير البريزونطاسيون ديالو تيقول لك مشيت انا وصاحبي لطنجه. اوكي وتيبقى يهضر وانت اصلا هذاك البارتنر ديالك ما مكونسونطريش معاك، ما تيسمع لكش. هو ديجا في بالو راه تيعرض على، يعني هو تيشوف فيك ولكن دماغه راه ماشي معاك. دماغه راه في الامتحان ديالو تيحاول يعرض على داك الشيء اللي هو حافظ باش من يجي الدور ديالو يعرضه. الوغ من نتايا تدير البريزونطاسيون ديالك وتتقول مشيت انا وصاحبي يا مشينا لهذاك الغايزات تما شبيل طنجه ولا ما نعرف فين. من تتسالي هذاك صاحبك تيقول لك واش مشيتي بوحديتك ولا مشيتي انت وصاحبك ولا مع من مشيتي؟ هو انت ديجا درتي لك في البريزونطاسيون، يعني تتبين انك ما كنتيش كاع تسمع. اوكي الوغ نطرح شي سؤال اللي هذاك السيد في البريزونطاسيون ديالو ما ذكروش. بحال نقول ليه بشحال خلصتي في هذا الغايز، ولا ما قالكش بشحال يا في فيل هات يا دي غايز كوست zum Beispiel يا بشحال خلصتي ولا بشحال يعني في المجموع. انت غادي ترد عليه تقول لي das hat ungefähr 1000 Euro gekostet صافي. يعني تقريبا هذا هو الجواب اللي ماشي نجاوب عليه انا بشي 10 تاع الجمل ولا شي حاجه. اوكي نمشيو نشوفوا التايل الثاني. التايل الثاني صراحه يكتب داس تو صعيب بزاف، صعيب كما تشوفوا تعطيكم واحد التكست بحال هذا. اوكي انت في هذيك فوربيراتونغ سايت اللي هي 20 دقيقه خاصك التكست تقراه ودير ليه توزام فاسونغ. اوكي تندير ليه ملخص. ومنين تندخل انا الامتحان البروفا تيقول واحد فينا يدير ليه توزام فاسونغ. اوكي راه محقق تكتب نوتيتس، انت تكون كاتب رؤوس الاقلام في واحد الورقه. اوكي واحد فينا هذا التكست كامل يدير ليه توزام فاسونغ. اوكي الحاجه اللي لوكا صراحه
واخا ندير توزان فاسون ماشي غادي ندير بكلمه بكلمه جمله بجمله باراغراف باراغراف. يعني انا من نقرا التكست غير هذاك الشيء اللي فهمته هو اللي ندير ليه يا نوتيرن، هو اللي ندير ليه توزان فاسون. شي حاجه ما فهمتهاش ما ندخلهاش في توزان فاسون باش ما نتخربقش. اوكي الوغ واحد فينا ماشي بجوجنا تنديرو توزان فاسون. اوكي ومن بعد تنبقاو نهضروا على هاد التيمه اللي عندي هنايا. من بعد دابا نقول لكم تقريبا المواضيع اللي قدو يتحطوا. اوكي ماشي بالضبط ماشي نقول لكم هاد المواضيع راه تيتحطوا، نقول لكم اللي قدو يتحطوا في الامتحان. اوكي ومن بعد كما قلت لكم تديروا واحد ديسكوسيون على هذاك التيمه. اوكي نمشيو نشوفوا دابا gemeinsam etwas بلان. كما قلت لكم هاد التايل كي بحال البي 1 غير هنا خاصني العدد الاغلاط يكونوا قلال، ندير بواحد الطريقه سامبل. بالنسبه للاوفغاب تكون شويه معقده وانت وزهرك فاش يقدروا يحطوا لك، يعني هنا ممكن توقع اي حاجه. ديجا قلت لكم صحاب البي 1 المواضيع اللي تيتحطوا هنا ما يمكنليش نحكم، ولكن تقريبا هذيك المواضيع اللي عطيتكم انا في البي 1 ممكن تمشيو تخدموا عليهم تحفظوا هذيك الجمل وغادي يساعدوكم بزاف. هنايا اخر امتحان كنتحط في تلك نتاع البيت بايت حطات انا باتي اورغانيزيرن، يعني حاجه سهله فين فوقاش فين نديروها شكون اللي نعرضوا بشحال من واحد يجيو غيترينك اسن عندك شي اللي فريمون بسيط بزاف. بحال تشوفوا هنا الاوفغاب اللي عندنا هنايا شويه كومبليزيert. eine Gruppe von Senioren möchten eine Reise durch Deutschland, Österreich oder die Schweiz machen. Sie sollen der Gruppe bei der Planung und beim Erstellen eines Programms helfen. اوكي واحد الجروب نتاع الناس اللي كبار بغاو يديروا واحد السفر عبر المانيا النمسا وسويسرا، وانت خاصك تساعدهم باش دير لهم اشتلن، يعني ماخن هنا بالمعنى تاع ماخن بروغرام اشتلن، يعني دير لهم البروغرام انت اللي ديرو. اوكي الو غادي تقول لي بشحال الوقت فين غادي نمشيو في الالمان، واش نمشيو لبرلين ولا نمشيو لهنا، شنو نديرو في الالمان، واش نمشيو للموزيوم، واش نمشيو نشوفوا الطبيعه، عاوتاني استوغاش، واش نمشيو بالبوس، يعني كي بحال هكا. خاصني عندي واحد عندي في المجموع نتاع الامتحان 15 دقيقه، عندكم فيها هذيك 15 دقيقه تندوزوها فيها الطايل الاول والثاني والثالث لجوج الناس، يعني في المجموع تتهضر انت تقريبا واحد 6 دقائق في المجموع. اوكي الوغ هنايا نحاول نهضروا واحد 4 دقائق يا تزامن نكون عندي الفواتشات زويون سامبل، يعني ما نعقدش الامور. بيان سور نحاول نستعمل نيبنزات نربط نستعمل ندخل كونيونكتيف تسفاي بحال ما نبغي ندير واحد الفورشلانغ نستعمل الفيرب كونن في الكونيونكتيف تسفاي يا في كونتن داس اون داس ماخن. راه ديجا درت لكم واحد الفيديو نتاع البي 1 نتاع الغيد مثل سيرو، راجعوا راه ينفعكم في هذا الشيء. المهم كنت نتمنى ولا نتمنى نكون فتكم بهذا الفيديو وسيرتو اللي كان حاير واش يدوز في التالك ولا الكوتو ولا في الاو اس تي. المهم هو عندكم الاختيار بيان سور، وما تنساوش تشاركوا هذا الفيديو في المجموعات باش انا تموتيفيوني باش نعطيكم المزيد والمزيد. يلا تبارك الله عليكم، كان معكم هشام البوزايدي.